Abul Kul, kita minta kepada beliau memanjatkan doa supaya apa hajat kita, apa cita-cita kita, Tuhan luruskan, apa maksud kita, Tuhan yang gabulkan. آمين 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 إن شاء الله. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتم مقاصدنا ومقاصدكم، يهدينا وإياكم، يهدي التجار لا يبخلون، لا ينبغي بخيل ورنكاية ثم صدقة صوفهم مدرسة هنا سلامة في الدنيا والآخرة، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. آمن الرجال أن كان صدقة ثابت في الآخرة إلى رسائلان إلى مناسبة هداية وصلاح وتوفيق سمية. مريد بسلام بس علمه ينفع علما نافعا ورزقا واسعا وعملا مقبولا وإلى حضرة النبي.